بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معنا متابعونا الكرام في الدرس الثاني من دروس VMware vSphere 7.0.2. في الدرس السابق قمنا بتعريف بمنصة VMware vSphere 7.0.2 وتعرفنا على الفرق بينها وبين VMware vCenter و VMware ESXi Hypervisor، ويمكن الرجوع إلى ذلك الدرس من خلال الرابط الذي سوف يظهر على الشاشة أو من خلال الرابط الموجود في خانة وصف هذا الفيديو. وسوف نكمل اليوم إن شاء الله دروسنا، وكما وعدناكم سوف نخصص هذا الدرس لشرح كيفية الحصول على برنامج VMware Workstation 16. كما سوف نتعرف على كيفية الحصول على نظام VMware ESXi Hypervisor و VMware vCenter. وسوف نبدأ أولا بشرح كيفية الحصول على برنامج VMware Workstation 16، وسوف يكون هذا البرنامج الأساسي في تطبيق باقي الدروس. ويمكن الحصول على هذا البرنامج بثلاث طرق. الطريقة الأولى هي شراء البرنامج، وسوف نتعرف على ذلك بعد قليل. الطريقة الثانية هي تجربة البرنامج لمدة 60 يوما. أما الطريقة الثالثة هي الاشتراك في برنامج الVMOG أو VMware User Group، وسوف نشرح هذا البرنامج بعد قليل أيضا. الآن دعونا نتعرف على جميع هذه الطرق. يمكن الحصول على منتجات وحلول شركة VMware من خلال موقعها الرسمي، ولكن قبل ذلك لا بد أولا من إنشاء حساب جديد في شركة VMware من خلال صفحة VMware Customer Connect. دعونا نقوم بذلك. قم أولا بتشغيل أي متصفح إنترنت متوفر على جهازك. في محرك بحث جوجل قم بالبحث عن الموقع، وذلك بكتابة VMware Customer Connect. من نتائج البحث قم بالنقر على رابط الصفحة. من الصفحة الرئيسية انقر على رابط التسجيل ريجستر. الآن يجب عليك تعبئة الحقول المطلوبة، لذلك قم بإدخال البريد الإلكتروني الخاص بك والذي سوف يستخدم كحساب المستخدم عند تسجيل الدخول في الموقع. ومن ثم قم بإعادة إدخال البريد الإلكتروني مرة أخرى. قم بإنشاء كلمة مرور للحساب، وتأكد أن هذه الكلمة مستوفية للسياسة وشروط الشركة. وكما تلاحظ تم شرح هذه الشروط أسفل الكلمة. قم بتأكيد كلمة المرور، وذلك بإعادة إدخالها مرة أخرى. بعد ذلك قم بإدخال المعلومات الشخصية عنك، وذلك بإدخال الاسم الأول واسم العائلة، ومن ثم قم بإدخال رقم الهاتف، وبعدها قم بإدخال تفاصيل الوظيفة أو العمل والعنوان الخاص بك. بعد ذلك قم باختيار اللغة المفضلة لديك، ومن ثم قم بإدخال رمز الأمان الظاهر أمامك في مربع النص أسفل الرمز، وبعدها قم بالموافقة على شروط اتفاقية الترخيص، وذلك بالنقر على المربع لتفعيله. بعدها قم بالنقر على زر تسجيل Sign Up. تأكد من أنك قمت بتعبئة جميع البيانات المطلوبة، وسوف يتم إخبارك في حالة عدم تعبئة الحقل المطلوب كما نشاهد. الآن قم بإدخال البيانات الناقصة، ومن ثم قم بالنقر على زر التسجيل مرة أخرى. سوف يتم إرسال بريد إلكتروني لتفعيل الحساب. قم بفتح صندوق البريد الإلكتروني الخاص بك. كما تلاحظ هذه هي رسالة التفعيل. قم بالنقر على زر تفعيل الحساب، وسوف يتم نقلك إلى صفحة أخرى كما تلاحظ. ولتكملة عملية التفعيل قم بإدخال كلمة المرور والتي قمت بإدخالها أثناء عملية التسجيل، ومن ثم قم بالنقر على زر تكملة التفعيل Complete Activation. كما تلاحظ أنه تم تفعيل الحساب. الآن انقر على زر Continue to VMware Customer Connect. سوف يتم نقلك إلى الصفحة الرئيسية. الآن نأتي إلى الطريقة الأولى، وهي شراء برنامج VMware Workstation 16. لشراء البرنامج قم بالنقر على زر المتجر أونلاين ستور، أو يمكنك النقر على رابط الشراء المباشر باي أونلاين أسفل صورة البرنامج. بعد استخدامك إحدى الطريقتين سوف يتم نقلك إلى متجر VMware المباشر. كما تلاحظ أنه يمكنك شراء معظم منتجات الشركة من هنا. الآن قم بالتمرير إلى أسفل قليلا. سوف تجد القسم الخاص ببرامج سطح المكتب. كما تلاحظ أن برنامج VMware Workstation متوفر هنا أيضا، ولشرائه انقر على زر الشراء. سوف يتم تحويلك إلى صفحة المنتج. بعدها قم بإجراء الدفع الإلكتروني وإنهاء عملية الشراء. سوف يتم إرسال مفتاح التفعيل الخاص بالبرنامج على بريدك الإلكتروني، وسنتعرف على كيفية تنزيل البرنامج بعد لحظات. الآن دعونا نتعرف على كيفية الاشتراك في برنامج VMOG Advantage. للاشتراك في هذا البرنامج قم أولا بالبحث عن صفحة البرنامج في محرك بحث جوجل. قم بالنقر على رابط الصفحة من نتائج البحث. لاحظ معي يوجد هناك نوعان من الاشتراكات،
النوع الأول المجاني أو العام جنرال، والمدفوع أدفانتج. وكما تلاحظ كل نوع يأتي بالميزات الخاصة به. ما يهمنا من خيار الاشتراك المدفوع هو ترخيص تجربة البرنامج لمدة 365 يوما، أي سنة كاملة، ويبلغ قيمة هذا الاشتراك $200 أمريكي. الآن قم بالنقر على رابط الترخيص. لاحظ معي، هذه هي جميع المنتجات والحلول الخاصة بشركة VMware، والتي يشملها الترخيص، ويمكنك تجربتها أو استخدامها لسنة كاملة. ومن ضمن هذه الأنظمة هي VMware vCenter و VMware vSphere 7. ولو قمنا بالتمرير قليلا إلى الأسفل سوف نجد كذلك برنامج VMware Fusion الخاص بنظام التشغيل ماك، وكذلك برنامج VMware Workstation 16 والكثير من المنتجات والحلول الخاصة بVMware. طبعا يمكنك الحصول على جميع هذه البرامج والأنظمة بمبلغ $200 أمريكي قابل للتجديد سنويا، وهذا هو نفس المبلغ تقريبا في حال شرائك برنامج VMware Workstation 16 فقط. ولكن يوجد هناك شرط مهم يجب عليك معرفته عند التسجيل في برنامج الفيموغ، وهو أنك تستطيع استخدام جميع هذه الأنظمة والبرامج للاستخدام الشخصي فقط، أي أنك لا تستطيع استخدامها في المؤسسة أو الشركة الخاصة بك. طبعا الخيار يعود لك، لكن إذا كنت أحد مدراء مراكز الأنظمة الافتراضية والتي تعمل بمنتجات وحلول VMware، أو أحد المهتمين بهذه التقنية أو الدارسين في هذا المجال، فخيار برنامج الفيموغ أرخص بكثير عن شراء هذه البرامج. طبعا يمكنك تجربة جميع هذه البرامج والأنظمة لمدة 60 يوما ومجانا، ولكن هذه المدة تعتبر قصيرة في حالة الرغبة لدراسة أو تجربة الخصائص والميزات أو اجتياز الدورات الخاصة بها. الآن إذا قررت الاشتراك في برنامج الفيموغ قم بالنقر على زر Sign up for Group Subscription. يمكنك الآن الاختيار من بين حزم الاشتراكات المتوفرة. كما نلاحظ توجد هناك 3 حزم، الأولى لسنة واحدة، والثانية لسنتين، والثالثة ل3 سنوات على التوالي. لاحظ معي أنه كلما زادت عدد السنوات قل سعر الاشتراك. قم بالنقر على الحزمة المناسبة لك، سوف يتم تحويلك إلى المتجر. انقر على زر إضافة، وبعدها قم بإكمال إجراءات الشراء. هذه هي صفحة جميع البرامج والأنظمة التي يمكنك استخدامها لمدة سنة كاملة عند قيامك باشتراك في برنامج الفيموغ، بما فيها برنامج VMware Workstation 16. ويمكنك النقر على أي برنامج أو نظام لتنزيله والبدء في استخدامه. هذا ما يخص برنامج الفيموغ. الآن دعونا نتعرف على كيفية الحصول على برامجنا الثلاثة وتجربتها لمدة 60 يوما. لتنزيل البرامج والتي سوف نحتاجها في هذه الدورة قم بالرجوع إلى صفحة VMware Customer Connect. قم بالنقر على رابط Products and Account، ومن القائمة انقر على قائمة All Products. دعونا نبدأ بتنزيل برنامج VMware Workstation 16 أولا، لذلك قم بالتمرير إلى أسفل قليلا، سوف تجد اسم البرنامج. الآن قم بالنقر على View Download Components. سوف تلاحظ وجود نسختين من البرنامج، النسخة الخاصة بنظام التشغيل ويندوز، والأخرى الخاصة بنظام التشغيل لينكس. قم بالنقر على رابط Go to Downloads أمام النسخة، بعد ذلك انقر على زر Download. قم بالموافقة على اتفاقية الترخيص. لاحظ معي أن عملية التنزيل بدأت تلقائيا، وكما نلاحظ الآن أنه اكتملت عملية تنزيل برنامج VMware Workstation 16. الآن دعونا نقوم بتنزيل باقي المتطلبات. قم بالنقر مرة أخرى على قائمة Products and Account. من القائمة انقر على Trial and Free Solutions. من قائمة المنتجات قم بالنقر على رابط Download Free Trial أمام VMware vSphere. يجب عليك أولا تسجيل المنتج، لذلك قم بالنقر على زر التسجيل Register. قم بتعبئة البيانات المطلوبة. وبعدها قم بإعادة إدخال رمز الأمان في مربع النص أسفل الرمز، ومن ثم قم بالموافقة على اتفاقية الترخيص، وبعد ذلك انقر على زر Start Free Trial. سوف يتم نقلك إلى صفحة التحميل. لاحظ معي أنه يتم عرض تاريخ انتهاء فترة تجربة المنتج بالإضافة إلى الفترة الزمنية المتبقية. الآن نأتي إلى المنتجات التي نحتاجها للتنزيل. سوف نحتاج طبعا نظام ESXi Hypervisor، وكما تلاحظ توجد نسخة من نوع ISO من هذا النظام. قم بالنقر على زر Manually Download. جيد،
لاحظ معي أنه يتم تحميل النظام الآن، وفي أثناء التحميل دعونا نذهب لتحميل المنتج التالي وهو VMware vSphere 7. كما نلاحظ كذلك أنه توجد نسخة أيزو من هذا المنتج. قم بالنقر على زر التحميل. لاحظ معي أنه يتم تحميل المنتج. قم بحفظ جميع هذه الملفات في مكان يسهل الرجوع إليه لاستخدامها في الدروس القادمة إن شاء الله. جميل جدا، لقد قمنا بالحصول على جميع المنتجات والحلول المطلوبة، والآن الخطوة الأخيرة في هذا الدرس وهي تثبيت برنامج VMware Workstation 16. إن طريقة تثبيت البرنامج سهلة جدا ومباشرة، دعونا نقوم بذلك. قم بفتح المجلد الذي قمت بتحميل البرنامج عليه، ومن ثم قم بالنقر المزدوج على ملف تثبيت البرنامج. من نافذة التحكم بحساب المستخدم User Account Control قم بالنقر على زر Yes. انتظر قليلا حتى تبدأ مراحل التثبيت. من النافذة التالية انقر على Next. قم بالموافقة على اتفاقية الترخيص ومن ثم انقر على Next. يمكنك اختيار الخيارات الإضافية لتعزيز لوحة المفاتيح أو تجاهل هذا الخيار، أما أنا فسوف أقوم باختياره. اختيار هذا الخيار سوف يؤدي إلى إعادة تشغيل النظام، كما نلاحظ من الملاحظة المذكورة أمامه. من النافذة التالية يمكنك اختيار المشاركة في برنامج تجربة العملاء، وذلك لغرض تحسين منتجات VMware أو تجاهل هذا الخيار، ومن ثم انقر على زر Next. من النافذة التالية يمكنك الاختيار من بين الخيارات المتوفرة، وذلك على حسب التفضيلات الخاصة بك، ومن ثم انقر على Next. ومن النافذة التالية انقر على Install. يرجى الانتظار قليلا حتى يتم تثبيت ملفات البرنامج. الآن قم بالنقر على زر Listen. إذا كان لديك مفتاح الترخيص قم بإدخال المفتاح في مربع النص الخاص به، ومن ثم انقر على زر Enter، أو النقر على زر التجاهل Skip لبدء فترة التجربة. من النافذة التالية انقر على Finish. من نافذة مربع الحوار انقر على Yes، حيث سيتم إعادة تشغيل النظام. بهذا تمت عملية تثبيت البرنامج، وسوف نتعرف على كيفية استخدامه في الدروس القادمة إن شاء الله. سوف نتوقف هنا لهذا الدرس، وفي الدرس القادم إن شاء الله سوف نتعرف على المتطلبات الفنية ومخطط الشبكة، وبعدها سوف نقوم بتثبيت نظام ESXi Hypervisor. إلى ذلك الوقت لكم مني وافر التحية والاحترام. إذا أعجبك هذا الفيديو يرجى التكرم بالنقر على زر الإعجاب والاشتراك في القناة والضغط على زر التنبيهات ليصلك كل جديد. دمتم في محبة الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.